هذا هو اللي كيخرجوا اخي حسن، وحده فيها فوقي كتخرج الريحه، كيمشيو يضربوا لساعة سبحان الله، هو اللي كيخرجوا. الشرغو زيد زيد طلع هيديك عوض. شرغو مزيون الاخوان كما كتلاحظوا الاخ ايمن من مصير امس، تبارك الله عليه، تبارك الله عليه، من مصير امس. ايوا تحياتي اخويا الرئيس، تحية. راه هو جو مزيون الاخوان. لاحظوا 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 على منظر، راه واحد الصياد فين هو الاخوان، شوفوا على جو. اوف. المهم الاخوان كما كتلاحظوا شو على هو ديال البحر، شو على جو ديال البحر، واعر والله العظيم واعر. تحياتي للصيادة اينما حلوا وارتحلوا واينما وجدوا. يعني اليوم نهار ديال الصيادة الاخوان واعر. دابا حنايا في هاد الجهة ديال في هاد الجهة هنايا ديال وادلو. هال هذيك واحد الصياد راه هو اللي هل المواج ما كاينش الاخوان، شي حاجة قليله، البحر محرك مزيون. دابا تشوفوا هذا الصياد هذا شني غيطلع لنا، كضرب عليه، فلتت له فلتت له، هبطت له السناره وفلتت. المهم حنا معكم الاخوان، ها انتم تفرج وانت في منزلك، الساره وانت في منزلك. كتجمع بهم غير الخبز. شنو فيها ايمن؟ الخبز والزيت ديال السردين، الخبز والزيت ديال السردين الاخوان، ها والزيت ديال المراغه صافي. ما كاد ما واللي بغى يعمل السردين يعني يعمل بيلوطه يعني ديال السردين الحقيقية يعملها. ها المهم شو هاد السطال عندهم قد شنو، ولكن ما فيه والو دابا، عاد وما عاد اصلا عاد بداو يصطادوا. المهم شوفوا الاجواء ديال البحر وديال الجو يثلج الصدر. المهم حنا معاهم هنايا، ما ربما يشبروا شي حاجة. شوفوا شوفوا الماء الاخوان كيفاش زراق، الماء كيشاهي الله العظيم، شي عومه الهواء سخون. المهم نبقاو معاكم نتابع المسير في هذه. والو ياك ضرب عليك، سير اسيدي مزيان. هاد الدراري هنايا كتخطف. المهم حنايا معاكم نخليكم مع هذا الجو ديال البحر. اخوان البارح مشاو للواد يصطادوا في الواد، ما كانش حاصل في الواد ديال واد لا، ولكن ما فيهش البوري، البوري صغير. كان شحال هادي كيشبروا البوري تما كيلو كيلو ونص، دابا والو، 3 كيلو. وجبرنا تما بزاف ديال الصياده كيصطادوا على الروبالو. المهم نمشيو معكم. والصياده هادوما ماشي زعما يعني كيتجهوا غير للصياده، يعني مرة كيمشيو للطبيعة، مرة كل مرة فاين، ولكن الصياده هي مرة كنصطادوا، كيصطادوا الاخوان. المهم ها هو تما نشوفوا واش كيضرب عليه شي حاجة. يلا اخي ايمن، راه الناس كتفرج فيك، راه الناس غتشوف هذا الفيديو، راه غادي يبقاو يتسناوك واش غتطلع ولا لا، او لا يحكموا عليك بانك زراق مصبن ما كتعرفش تصيد. ما طلع والو الاخوان، ما عفوا نعتذر عن هذا المشهد. كون تيشبروا الحوت. الاخوان كما كتلاحظوا، لاحظوا البحر، ها الحجار، ها الدراري فين كتصاد الاخوان راه هما. المهم غنصور معكم الحصيلة كنا ديناها، خليتهم وجيت من هنايا انا، ها هي غادي نصور لكم اي حوته طلعت، غادي نصور لكم الاخوان. شوفوا اليوم كاين الصيده في الجهة اللي هنا وفي الجهة هذه. المهم جو رائع، شوفوا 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 شوفوا. اللي بغى يتعلم الصبر الاخوان وفيه الضغط النفسي وفيه ومقلق وكيتعصب، يجي يعمل القصبة، يجي للبحر يتعلم الصبر. شوفوا هاد الضربة هادي واش غادي تشبر شي حاجة. يلاه على المباشر نشوفوا شني شمن شنو هادي مسميها هادي؟ قربه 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 قربه. شوفوها الصياده، الاخوان في المناطق المغرب هذه شنو كتقولوا لها هذه؟ عاود عاود باش هذه. هذه كتمتكل. تتنكل. الاخوان هذه راه كياكلوها، ماشي زعما كيسيبوها ولا شي حاجه. اللحم ديالها بايطه واعره. المهم احنا معكم الاخوان، فيما طلعت شي حوته نصورها لكم. شرغو ياك؟ شرغو مزيان صغيور. بزاف عندك ما كيجوش. ضروري الشراغ الصغير نحس. نقي لك نقي الارقام هذا باش امين سديد الكبار. غير كيسلخ في الشراغ الاخوان. شوف هذا الصياد هذا العجيب. المهم نحن ننتظر كما كتلاحظوا. تردد واحد الصياد ها هو عاود، والاخوان ها هما دابا. شوف الاخوان على زواق فيها، شوف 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 زواق واعر فيها تبارك الله. لا انا كنصور الحوت، ما كنصوركش ليك. هنايا شنو هذه؟ هذه الدونسيجه في اسبانيولا وزوليخه هنايا كيقولوها للناس. هذه عطيها القطع، عطيها القطع، عملها في السطرج، عطيها القطع. قلت راه كيتسنى هذا مشي تما تجبرو كيغوت عليك. المهم هذه زوليخه دونسيجه. المهم حنا معكم الاخوان كما كتلاحظوا، بحر واعر ولكن الحوت قليل.